85. شحال بعتها؟ 20 مليون. بيعوا بكم؟ مازالوا دراهم. شحال مازال؟ 20. روح الله يربح. مازالوا دراهم. شحال البيع؟ شحال؟ زيد دراهم، زيد دراهم. عطوني 85. 85. زيد دراهم ماهيش رابح. شحال بعتها؟ 20 مليون. اقطع قول لي شحال. ما نقطع لك شري. ندير ب 86. مازالوا دراهم. شحال تبيعوا لي؟ 20. شحال تبيعوا لي؟ نقول لك 95. شحال تبيعوا؟ نقول لك 95. 95. 95. اش عطيتني؟ عطيني 85. 85 ولا 86؟ 86. ها هذا. قول لهم البيع تاعو 9 قال لك اخر كلمة، قال لك البيع شحال؟ اخر البيع 9 ملايين. قال لك 9 ملايين. ماشي. قال لك 9 ملايين. 9 ملايين قال لك. 9 ملايين. يديرها 9 ملايين. 9 ملايين. قال لك اخر كلمة 9 ملايين. ماشي. اسمع والحاج الميلودة هو لا بصح الغلا، لكن علاش الغلا كتغلوا لي؟ لي السوق الزرع قلتو غالي، لابيس غالية، ودوك انتم احنا ما نعيدوش. عيد عيد. هو كي نعيد ب 10 ملايين وصح. قال لي وين نروح انا؟ وين قال لي شحال؟ 34. وانت شحال معطي لك؟ 4 سنين. يا سواق اخويا تقلب هذا لهذا. لا مش كي بصح كل واحد يعيد على حساب جهده. هذا عنده 4 خي ما كان سارحان هذه غير كي نحق العيد، قبل العيد ما يسرحوش. سنين عنده 4 سنين. شحال كلاس 4 سنين كانت العام الاول الخير عندنا. الخير كاين العام الاول. اسمعني نقول لك، اسمعني نقول لك، الخير العام الاول عندنا. هما نصهم تجار هنا، اغلبية لما يبيعوا هنا ولا ما هو قال باللحم ما كاش، قال باللحم ما كاش تجار. انا شريت، اسمع شوف جيب لي، اسمع من عند الفلاح، اسمع لي السومه اللي شريت بها من عند الفلاح مع السومه تاع درك لو كان نجيبوا كيما اليوم نزيدوني مليون ولا غير زادوني مليون. شوف نوصي خويا، شوف الربا فانيك راه كاين اللي والله ما يعطي له 1000 ويعيط كاع الفلاح والله ما تاع هنا، كاع الفلاح والله ما تاع. غير شراو على المواله راهم يعاودوا فيه ويعاودوا خوك، والله لا شراو على المواله وكي صابوا هذا الفرصة سيد والله ما والله ما غير والله ما غير تاجر بهنيه كاع الفلاح والله ما تاع. المشكل مو في الفلاح، المشكل والله لا راه في التجار، والله لا التجار، واه صحيح الفلاح لا. راح اسمع، احنا من عند راحوا دوك المواله شراوهم مانيش عارف ب4 ولا 5 ولا راجل 8 والله ما ديهم. شراهم من عند الفلاح ب4.5 جملة، تبعني مليح، باعهم ب6.5. هم قاعد الدار وما نجيبش انا هذا كما قال بكون والله ولا راه في 10 ولا وين نقدر انا؟ راه في 85. راك تشوفني هكا ولا ما تديش على هذه عيش انا. يا ها انا ندير خير في عمري ماشي ندير بصح شوية. شحال راهم عاطينك؟ راهم يخونوا هنايا، راهم يخونوا ماشي راهم. شحال راهم يعطينك؟ 85. ها 85. ها تشري ب 85. رجعنا نهضر معاك، رجعنا نهضر معاك، والله الا خالص ب 85. ها راه يعيط بدراهمو كيما 85 خالص والله مولا مازال ما خلص. عيط عيط يا خال، عيط ولا عيط فرصة اللي صابوها من يسقط يقول لك العل البور. واش تقول لهم الصناعة على العيد؟ شنو نقول؟ قليل اللي يعيد يا خال، اللي عنده يعيد، اللي ما عندوش ما يعيد، قليل والله ما يعيد. كي يجي يعيد 7 ملايين و8 ملايين والله لا يخدم في يخدم في ديك الاخرى تاع الطوماطيش ب 100,000، يخدم ب 100,000، اخزر 100,000 يجيبها في النهار يعطي له حاضر، و100,000 تشري له ياكل، يشري النبغه تشري له، كي يخدم مسكين بالشيله في ديك الطوماطيش يظل يحفر يعطي له 100,000. انا قدامي بالحرام اللي يعطي له 100,000 ورا 100,000 عنده 4 ولا 5 يشري تريسين، يخلص تريسين، يشري النبغه، يشري القهوة، شي يشري 100,000 يشري له مسكين القليل. ياه والله لا يخلصوهم ب 100,000 يظل يحفر ما يسلسلش، يدير الحركة كي يجي 100,000 ليه وعلاه.